Alors, on a commencé par le beurre de le tourage agir بشكل la patate feuilletée. Alors, كتسوى لي مكاكيا تفضل البير نيد يدني غاكين غتدزمك غتخدمم سان كاري دو 20 سنتيمتر sur 20 سنتيمتر ابوبري غتقعد تجمع مك على ما ديف الا قد يفرا كاري. فوالا كتسوى لي مكاكيا توجور تزوال ديسا ترد كوتي. فوالا مكاكيا انا هدا لاباطنا او كاين اين لي زانغريديون وين في كاكيا نتاعجمك وفيت sauf le beurre. البور طالما فوالا كتخمر لي 700 غرام دو فارين غتصاوب 60 غرام ديال السكر غتصاوب لا بودر نيفيكي لحظة تمليل الملح غتصاوب 20 غرام لا ليفير دو بولونجي غتصاوب من امان يمكن لا فارين كيتس مليح تبوي 500 غرام بومين كونو ما ساعه ما لا فارين وتسالى على حسب لكن هاد السو كنا هو ديما لاباط توقن ملي استعجل 5 مينوت بتيت فيتاس 1 هاد نجمعو كويتو ابرا تسقيد مو فار ميزير استنو موديني ميدي نجمعوك بيان تعجن شي طاح واحد 5 مينوت هكنيا استنو موديني ساعه مستعجن حتى ما تسوى كلش تقول لاباط تعجن الصوالد تكسس لا بريونس نيا سي تو فو. فوالا مثلا فتحها باتور باش نبدا نجمعها كودين داك السو مثلا فيها ميزور تعجن الثمنه والسودينيا. فوالا عجنها بريباري 10 مينوت 15 مينوت مثلا كتسوى مكاكيا. حاجه امبورطونت ملي تكسم لاباط نون الا كتروبوزي tu ne peux pas travailler une pâte à brioche comme ça feuilletée surtout ما تروبوزي n'importe quelle pâte الا كتروبوزي. فوالا تيجي جمعها كيكيا غتقمع داخلو بالسير السيلوفاني غتقراو فار تنجم الا لقات الشمسه فاش دايره. فوالا تروبوزي لا مينيموم تروبوزي 30 مينوت مينيموم تاكي مينيموم ماشي ونيت نير ديجا نيت سهله تفعل لا روسيت المسندر لي تكنيك سي بون لا روسيت متفعله. فوالا تقعدو في واحد 30 مينوت هكا نطرطو انا هاد لا كريم باتيسير تسمير ضيفكي. فوالا ضيفكي السكر لا كريم لا بودر كريم باغ كونطخ لا بودر كريم هاكي سي لا بودر سنوز داكيا خدمت جينيرالمون يفلون مي ما ولاش تصرو بلاصه لا مايزينا هذا كاع سويري يفكينا سنشطح السكر نروي اكوتي نروي السكر سي السكر تيملازين نيا لا فاني كل ما يحماو يفكينا هاد نسمير شي تيطوح انا نروي كل ميلونج نار كاسرونطني سي تري امبورطون ما تسمرش تحت كاسرون تاع خصت او عرفت ملازينه ورانا ملازينه ولكن ساعات لا تطفي مانيس توجور تطفي مانيس مي فوق داكيا صغمض توجور سيلوفان ا كونتاكت لقى صغمض بيان كونتاكت غاردي عرفت تصمودي لا كريم ني جا تروبوزي على لاباط سي تري امبورطون لي تاباكي وني تخمع كيكي غتعجن لاباطيني هذاك بودا ريكتونغل اكني مريال سوف وذيني الا تجي هاكا دي فطن لا كونتيتي بودي هاكي تجي هاكي ندير غادي فطن لا كونتيتي بودي صافي ديري تا كتخمط 3 فوا يذي هاكي 3 فوا ان ريكتونغل دو 3 فوا 20 سنتيمتر باش كنا داير قاعده الفيطاجين. فوالا كتسوى لي مكاكيا فوالا فريمون تقعد لا يمي ترسك تجبد شحال تلها يمي تساعد شوبيض. فوالا تيتقعد مك يرانينا سورتو. فوالا تسرس مثل المس وهنيا عادي سو ماكسيموم سي لا باز باش كني ابري الفيطاج نمد يلها يسعى كودي بارتو.
داك باركونطخ رياكي ساعة وجغس ولا سقعد غير رياكي باسكو تبقى يهزيو عزوزينا هاد السملة كاكا تلصق دي زريوف فوالا زانين فوالا تقعد هكا بو كاغي هاد تفضي نير توفرت هاد تزض فاشو باش كنودينا دي تحو بارتو وكل باتيني ما تسعوديني فوالا صوفوك كيكيك تفصلت وزيضة صوت بلي كيوديني يلحو سينو دي قيد كونزيتي هاي وجهنا نص ساعة تسعود على خطي ما كاين باركونط ديال الحوتين هنا تعاود تفتح الضيغه هستوش هذاك يزريفني مي بضودين خاطر فيريفيا فوالا هادشي تبليض زربت مشات تبليا سافتا voilà ça s'appelle un tour simple voilà تقعد بين تخمر شوفي تبيكا كاين باش كاين زعما مراتي ضربوا لنا لاباطنيه سي تكنيك لي بولونجي باش تصودا شحال لي توريس تخدم ان تور سامبل خماس ديال الصودا هات ندير روبوزي لاباتينو واحد 20 مينوت هي تصمدي توجور تعاود ما تجبدم الكونطرير دوك نزقلي ولا زقلي بلياتي داك ولا تجبدها الكونطرير فوالا c'est très important les étapes de la brioche feuilletée c'est la brioche feuilletée après ونزميري ثاكيا غادي لا روسيت لا بريوش بريسيدونتي خدمنا لا بريوش دو باز سامبل غتخدم غتستعجن مي باركونطو السجمه تخمر تروبوزي ديريكت مي تروبوزي باش تخدم هكا كيما دور غير اوني داود نتفاهموا ما دور غير فوالا فري هات نغزا كيس مو بورتفاي كوم بورتفاي فوالا سي تري غود بيسار داخل فاس فاس اسعود غتبليا مو بورتفاي هذا كاع خماس دوبل توريس قارن فوالا زعما زعما ما تفصلي من ديريكت زعما باش تجيب تروبوزي 5 مينوت 12 سي انكور ميو كاين جا تروبوزي الشطه فوالا هات لاباطنا تروبوزي سوريت البسل لكن يوني ديال لازكليا عاد تطفى لاباطا بريوش لي بريسيدونت بلو سامبل والسجمه تخمر مي يتعجن فوق عاد تروس الجماعه تروبوزي شي تيطيح كان استمسلم هكا ديريكت استمسلم تخمم لا كريم نون سوا لي بان ريزين سوا لي بان سويس باسكو معاوني دو روسيت دو زون سوا لينات هوامي ميس فاصون ميتو تكسب لي بان نون ريزين لي بان سويس هوام كاع السجمه تخمر السبون تاكي لا ديفيرونس تاكي سي دو لا بات ا بريوش فيتي سين يعدل سي دو لا بات دو باز سامبل ابري لو يخدم لي بان سويس افيك لا بات بريوش لو يخدم لي بان سويس افيك لا بات فيتي فوالا باش نولي نغسل لي موديل الوغ فكاس جا د كوتي لي بان ريزان هو قد خمر لي بان سويس افي طالير encore une fois سالمو مع لا كريم ديجا صمضت ما فواس وثما كيسوف سنون ساعد بس تتصرف فهم هسي طالي ما كتسوز ما كيا نسيت دوك لاباطنا
نصنعو لي بيبي د الشوفورات نتسمر سفلة فاي لا كونتيتي وليهون با اوبليجي 150 غرام كليون يزبال كليون يبغى متتأكدش زعما كيشطح كتولي ما تيدبلي مرتا تلمست فوالا نسخ ما شطح وثملث سوامان إلا ريوفنا كلمة دبلي عوضني فلاس تستفو السلارة فوالا نسبلي باش تكيم بيان يمكن هادي تطفي مانيس هاتنرد كوتي هادي مالا تاع روبوزي ديال هاد نعاود نرى لاباط نيتا مزوالو فيه يا روبوزي ندخل لي باراغيز Le secret de la pâte, c'est le repos, le repos, le repos, le repos. Pratiquement toute la pâtisserie. Le repos. Voilà, c'est allumé bien. Voilà. شو زويفن ولي زقات قمرهم من يحمل كلا هذا شو هذا شوف ابري ما هنا لا علي سي با لا بين فوالا نستخدم توجور لا كريم بس تجمعيري على جهه بودا يعقب بشكل ما تعزق ما تعزق نستخدم شطح ما دي يعزق بيان الصواد وصاله بطا جهه بودا جوز تحقو هذا تاع نستخدم بيان نستخدم لي غازالوان مثلا كي وليت نعملهم سبزيات ديجا فوالا الكروس اللي تيزفرنم معروس إلا بقات تحمز ما بين مزوالي إلا بقات تحمز ما تحمز بين مزوالي سي با فوالا كي ندير نصور على كريم هنا باش تلصق شناوي نضيف على كاين هاد السنة تصرفو زيد دارها لي بيس يسمى الجزمة جبت على الشطوح هاد الساعة ديال خفات ماش مكانة كي كاينة باش تفاقو لا كريم بسلاح كاين كتسواليم كتجبد على الشطوح ملي كيزمع في المقولات ياخدو يزمو تسمى الشطوح مكنسير وزن الطروة كاين يقص 3 وزن كنخدم على الكوشة ممكن نخدمو في كاس سنة وزن ça sert à rien de se mordre le crâne. Il faut un tel, il faut pourquoi tu me suis très large, je m'en passe des fois. Quel fait étaginer? فوالا تقوم بالبلا نتجمد خمرين او ربوزين خمرين انا عدنو غزال لي بون غيزالنيا هاد نجبد الشطوح ونكمس نقزو فوالا هكا يسالي تبين الفيطاج نتجمد غادا روبوزي طولنا روبو نسب سيرو كيما هاد الفرن كنحمله دابا دي جورني سيروني شاس شاس فوالا من كوتي فوالا الله الله
نصف سيرو نفس لبير السكر زبير بومين نحط بوين نتجمع ديب ونعدي نخمرن هذا نطفش تحت مليت شتي طاحو يفكي بيان سور توجور لازم تدوري العقل نتعلم ديال لي بون ريزونات ندور المخرج لا ليوس بيان ونودي جي الفرن اللي شوفي شعل مثلا 220 نعطيها 200 صح هذا كنا كاين بودا ماما مثل ولا كوماسي تسوي على سنت نقصد 180 ولكن كان الفيطاج الله الله فرانشمون طوب تزين لاباطيش كيت لها من الوقت كون كنشتري كيضربو انت هذا الفول تكون مي بوين كيمسيروني دي جي با تفضل بنسون عليه بعد ديجوني انا هنا بوين الله لكن صراحه هاد الفطور يسيرو ينم لكن حمال كان تسمر وكنا تسول كان كنحمانا فوالا جيسبر كيعجبكم لا روستاكيت لها مليح سي وتيت غولفي لو تشالنج هذا الريزلت فينال بيان فيتي الله جيسبر كيعجبكم. Je vous dis à bientôt pour une nouvelle recette. Bye.